حداد. من جانبها أعلنت تيريزا ماي أن بلادها لن تتقدم بالطلب الرسمي لمغادرة الاتحاد الأوروبي قبل مطلع العام المقبل، فالأمر على حد قولها يتطلب وقتا ويستدعي عملا دقيقا للغاية لتحديد الموقف البريطاني خلال المفاوضات مع الاتحاد الأوروبي حول شروط المغادرة. كما صرحت المسؤولة البريطانية بأنه لا يجوز اختزال المملكة المتحدة بقرار الخروج، فهناك تحديات كثيرة كالأزمة الأوكرانية وأزمة اللاجئين وملف محاربة تنظيم داعش تجعل من الشراكة بين بريطانيا والاتحاد الأوروبي أمرا ضروريا. في مسعى منها للتقليل من تداعيات الاعتداء على ركاب قطار في بافاريا، أبرزت المستشارة الألمانية أنجيلا ميركل أن ما حدث على متن قطار بافاريا لن يغير من سياسة الباب المفتوح التي تنهجها ألمانيا بحق اللاجئين. واعتبر وزير الداخلية الألماني أن خطر الإرهاب كان ولا يزال مرتفعا بغض النظر عن التساؤلات المثارة حاليا حول قضية اللاجئين. التفاصيل ضمن مراسلة المنصف السليمي من برلين. باشر الادعاء الألماني التحقيق في الهجوم الذي نفذه شاب أفغاني يافع بسلاح أبيض ضد مسافرين بقطار في مدينة فورتسبورغ جنوب ألمانيا. الهجوم نفذه الشاب الأفغاني وهو لاجئ حديث الإقامة بألمانيا، لكن لا يعني أن هنالك صلة بين اللاجئين والإرهاب. هكذا أكد توماس دي ميزيار وزير الداخلية الألماني في مسعى منه للتقليل من تداعيات هذه القضية التي تثير قلق الرأي العام الألماني على أوضاع اللاجئين. إعلان تنظيم الدولة الإسلامية مسؤوليته عن الحادث الأول من نوعه بألمانيا، ولو أن طريقة تنفيذه كانت فردية ولا توجد مؤشرات لدى المحققين لحد الآن سوى عن تأثر الشاب اليافع بدعاية داعش كما أوضح وزير الداخلية الألماني، إلا أن أوساطا عديدة في ألمانيا تعتقد أن هذا الحادث يحمل إشارة على أن استقبال اللاجئين وإدماجهم بألمانيا قد وصل إلى مداه بعد عام تقريبا من الدعوة التي وجهتها المستشارة أنجيلا ميركل لاستقبال أكثر من 1,000,000 لاجئ. برلين، منصف السليمي لميديا. بهذا إذن تنتهي النشرة. بعد الفاصل تلقاكم من جديد زميلة فلورنس بلون في لماتينال دو ميدي 1. إلى اللقاء. Dites-moi, cette Peugeot 208 n'a pas le toit panoramique. Si. Et elle n'a pas le radar de recul. Si. Et elle n'a pas de jante aluminium. Bien sûr que si. Et tout cela à seulement 159 900 dirhams. Oui. Et pendant les jours suréquipés Peugeot, venez vite profiter de la gamme Peugeot 208 à partir de 109 900 dirhams. في عدد من المراحل من حياتنا تنكونوا ملزومين باش نختاروا ونقروا بنفسنا، وهذا حقنا. علاش غدا نسامحوا في حقنا في التصويت ونخليو غيرنا يختار ويقرر في راسنا؟ الا ما كناش مسجلين في اللوائح الانتخابيه نسجلوا من اليوم باش غدا نضمنوا حقنا في التصويت بكل حريه. الغايه 8 غشت في كل ايام الاسبوع مكاتب التسجيل راهن اشارتنا، بالاضافه للموقع الالكتروني www.listelectorale.ma باش عمليه التسجيل تسهل علينا. التسجيل في اللوائح الانتخابيه هذا شغلنا كلنا. Les matinales de Média, Florence Blanc. Nous sommes encore ensemble pendant 3 quarts d'heure. Tout de suite un grand coup d'œil à la presse de notre région, c'est le kiosque maghrébin. أتاي 7/4011 يقدم لكم جولة الصحف المغاربية. Et ce jeudi 21 juillet, c'est avec Noa Youssef. Bonjour Noa. Bonjour Florence. Alors vous avez choisi de parler de la presse marocaine. À la une, eh bien, on reparle encore une fois des retraites. طبعا مسهل جولتنا باليومية المغاربية، ونبدأ مع يومية ليزيكو التي صدرت صفحتها الأولى العنوان العريض التالي: التقاعد تمرير الإصلاح. اليومية تقول إن الحكومة تمكنت من تمرير إصلاح قانون التقاعد عبر المؤسسة التشريعية، ويحدد سن الإحالة على التقاعد في 63 عاما مع رفع تدريجي على مدى 6 سنوات. اليومية تقول إن الأغلبية مررت التعديل بعد رفض تعديلات المعارضة لتتجنب إرسال نص القانون إلى مجلس المستشارين لقراءة ثانية. يومية aujourd'hui le Maroc نقرأ فيها ملفا خاصا عن التعليم العمومي، وعادت إلى تصريحات رئيس الحكومة عبد الإله بن كيران أول أمس أمام مجلس المستشارين، أكد فيها أن القطاع يواجه مشاكل جمة وجد مكلف بالنسبة للدولة. بن كيران أوضح أن كل تلميذ يكلف الدولة 6,000 درهم سنويا بالمدرسة العمومية، مشيرا إلى أن ميزانية التربية الوطنية تفوق 45 مليار درهم، مبرزا أن أهم مشاكل القطاع هي الحكمة. في يومية المساء
ونطالع جديد أزمة تأخر القطارات. اليومية عادت إلى مقترح الوزير المنتدب المكلف بالنقل بتعويض المواطنين عن تأخر القطارات كحل واحد للأزمة على حد تعبيرها، كما طالب باستدعاء المدير العام للمكتب الوطني للسكك الحديدية إلى البرلمان من أجل مساءلته عن الملف.